السلام عليكم الاخوان، عندي اليوم لكم اخبار زوينة ياك. بالنسبة للناس اللي بغا يجيو لالمانيا يديروا تكوين ولا يديروا هادشي ديال الطوبيس ياك. غنبداو بديال الطوبيس من A ل Z، اش خاصك في الاوراق واش خاصك في كل شيء اللي خاصك باش تجي لهنا ياك. هادشي هو اللي خاصك يكون عندك باش الا بغيتي تجي تسوق هنا في المانيا ياك. هادشي جابتو لنا البنت خدامه في شركة اخرى، مشيت عندها وجابت عطاتني هاد المعلومات كامل ديالهم هما باش كيهزوا الناس وكاع اللي كيمشي به المانيا كاملة. تعذبت وانا نترجمو وانا نكتبو هنايا باش نبارطاجيه معاكم باش حتى واحد صافي. هادشي اللي كاين من A ل Z، ما خاصك والو. هادشي اللي كنقول لك من المانيا. واي واحد ياك خصو شي تكوين مهني وخراه غنخدموا عليه، راني نجيب لكم عاوتاني هادشي ديالو. حنا دابا درنا مجموعة ياك، ما غاديش نقول لك فابور ولكن بواحد الثمن رمزي نقدروا نوصلوا معاك حتى كاع نديروا لك شهادة السكنة ونديروا ندبروا لك على ال contrat ونديروا لك كلشي، واخا بامكانك انت دير هادشي لراسك. المهم الناس اللي بغاو في اي مجال كتب لي المجال، انا غادي نشوف لك داك الورق اللي طالبين وغادي نخدموا عليه باش نجتنبوا دوك الناس اللي كيسمسروا كيديو 6 7 8 في شي حاجة اللي ما فيها والو. انا الحمد لله 16 عام ضرب هنا وكنقول لكم. المهم وبغيتكم هذا الفيديو تطلعوه حيت خدمت عليه يا خدمت عليه بزاف وما نعستش وبقيت كنكتب لكم هاد المعلومات. واخا الفيديو طويل غادي ينفعك احسن بزاف د الفيديوهات اللي غادي نتايا غادي يبقى تفرج فيهم وهضره خاوية. المهم بدينا حنا نبداو بالوثائق الشخصية، الوثائق ديالك انت اللي خاصك passeport ياك، ما يكونش مده قصيرة، احسن ديرو جديد يكون في ديك 5 سنين ولا 4 سنين من الاحسن، ما يكونش عام ولا كتعرف التكوين غيديروا لك الفيزا وخصك المدة وهكا. passeport يكون جديد، ما يكونش فيه 6 شهور تكون ندفع به ولا عام نجرب به، لا غادي ترفض. وابسط حاجة راه تحيد لك داكشي كامل وتعاود عاوتاني من à zéro. شهادة مدرسيه، راه الطوبيس ياك، الطوبيس تولي تسوق هنا في المانيا الا بغيتي راه كيبدا من niveau quatrième حتى الفوق، فهمتوني الخوت؟ ما كاين شي حاجة اللي حاجة انك دير Ausbildung هنايا وفي شي حاجة، لا خصك الباك خصك هكا من niveau quatrième، ولكن خصك نتايا تجيب لهم شهادة مدرسيه انك عندك niveau quatrième. غتكتب السيرة الذاتية ديالك Lebenslauf. ابقى نقول لكم كلمة بالعربية وكلمه بالالمانيه باش اللي عارف ولا اللي ما فاهمش يعرف. السيرة الذاتية ديالك كتكتب من صغرك كاش درتي، قريت في المدرسة ابتدائي ال quatrième هذاك الشيء شنو خدمت هنا، من بعد ال quatrième اش درت، خدمت هنا خدمت هنا، زيد شوية ودير. المهم انت راك تما. وخصك Bewerbung انك نتايا تقول لهم علاش نتايا بغيتي انت تخدم، علاش بغيت تخدم. قول لهم انا با خالي عمي كان كيسوق كنت كنمشي معاه، عزيز عليا الحوايج الكبار، عزيز عليا نمشي، عزيز عليا مع الناس نهضر، عزيز عليا نشد طريق طويلة، عزيز عليا نسوق، ال Hobbys ديالي انني نسوق ال Hobby ديالي. المهم الهواية ديالي انت تما ياك. باش ما نطولش الفيديو بزاف حيت هادشي اللي كاين هنا شوية طويل، خصك عقل على هادشي وكتب ستيلو ورقة وكتب اخويا. ها انت دابا حنا نجيو لهادشي اللي مهم، الوثائق المهنية ياك. باش تسوق خصك على الاقل ال permis B القليلة، عاد الخبرة انك تكون كتسوق الطوموبيل، ماشي انك ما عمرك سكتي، فهمتي؟ تكون عندك الخبرة في السوقان. هادشي اللي قالت. المهم انا كنقول لكم copier coller، انا كندير هادشي وكنترجمو لكم وكنقول لك اش كاين. خصك الخبرة في ال permis ياك، ماشي انك ما عمرك سكتي ياك. اللي ملي كنقول لكم ديما خصك تجتنب المشاكل وهكا. حسن السيرة ضروري خص يكون فيها لا شيء، une fois يكون فيها شي حاجة صافي مشات، فهمتي؟ ضروري تكون خاوية، ما عندك لا مشكل، ما جبتي صداع ما والو، لا شيء. كنجيو الاخرى اللي كنقول لكم ديما، شهادة طبية ياك، عندك ديال السمع وديال الشوف ياك وديال الجسم ديالك، انك تكون انت صحيح، ما يكون فيك لا مرض لا والو، خالي من الامراض. هذيك عاوتاني مهمة ياك. حنا ندورو نشوفو الاخرين هادو في هادشي ديال السياقه، الشروط والاجراءات. تسنى والله الا حاط هنايا قسما بالله الا كنكتب حتى هي. ملي كيكونوا عندك هاد الشروط كامل ياك كدير اللغة. المهم اللغة حنا نجيو ليها حتى هي تكون عندك. كتجي الاجراءات ديال الفيزا، هادو مين كيكون عندك اش كتدفع الفيزا، هادو مين كيكون عندك راه كتشد ال contrat، اش كتدفع الفيزا عندك هادو راه تشد الفيزا. ما كاينش. شوف. ما كاينش، لا ما كاينش شي حاجة اخرى. عندك هذا الشيء راه دفع الفيزا غتشدها ما 99.99%. خصك عقد العمل ديال Vertrag، ديال Vertrag ياك، also Ausbildungsvertrag. خصك ضروري يكون عندك العقد ديال التكوين المهني. هذيك راه ساهل، ملي كيكون عندك دوك الشروط راه كتشدها. يا يكون مسني من شركة بحال ديالنا حنا، بحال هذه اللي خدامه فيها هذه كاينه. انت كما كنقول لك الا بغيتي حنا ندبروا لك. كاينين دراري تبارك الله طياره، دراري غير صحاب la fac الله يعطيهم الصحة ياك. كاينه وحده ما عرفتش تعرفوها، هي ساهله ولكن ضروري خصك يعطوك الموافقة ديالها. كدير ZAV ديال Zentrale Ausländer- und Fachvermittlung. هذه اخويا ديال وكالة التشغيل الاتحاديه، راه ديرها في جوجل، دير ZAV، ZAV، ديرها في جوجل وغادي يطلع لك. هذيك ساهله، ملي كيكون عندك هادشي راه كيعطيو لك الموافقة ديالك. ثالث حاجة كيقول لك الخلاص على حسب انك انت تجي التمويل، انك انت الا ما قادش هذاك الشيء اللي كتشد في التكوين المهني خصك دير واحد ال compte bancaire تجمد فيه الفلوس انك انت باش تعيش، فهمتي؟ هما كيحسبوا لك شحال، ولكن ما تخافش اخويا، في Ausbildung هنايا ضروري الفلوس مقادين، ما خصك لا تجمد لا compte bancaire لا والو، حيت داكشي فاش كتقرا راه الناس اللي ما عارفينش راه التكوين لا Ausbildung لا تكوين راه كتقرا وكيديروا لك ال permis وكتخلص كل شهر. بنادم اللي ما عارفش ياك، وهذوك الفلوس راه تكري بهم كافيين الماكلة والكرا، انك ما خصكش تجمد. و التامين الصحي ديال l'assurance، هادو ديال الفيزا. عاد الشرط اللغه، كان ديما كنقول B2 احسن، هي قالت لي ال B1 ومن الاحسن ال B2، حتى ال B1 راه مقبولة الدراري، ولكن من الاحسن ال B2. انا كنقول لكم هاد الشيء اللي بارطاجات معايا، اللي قالت لي اللي خاص هاد الشيء كامل. وكاينه واحد الملحوظة صغيرة ياك، حيت سولتها قلت لها على ال permis، حتى انا كنت كنقول لكم هاد الشيء اللي كنت كنقول لكم ديال umschreiben انك تبدل ولا هكا. قالت لك رخصه السياقه ديال المغربية قالت لك معترف بها، قالت لك غير جزئيا، غير شوية منها، ولكن ضروري دوز ال Theorie وال Pratique، فهمتي؟ انك بحال السوايع يشوف كيفاش كتسوق، قابلينها ولكن ماشي كامله، خصك ضروري تزيدها تعاود الامتحان، وهما راه كيديروا لك هادشي. عاد هذيك EU-Führerschein ديال اوروبا باش تشد هادي ديال ال EU-Führerschein ديال صافي ديال اوروبا، ديال يعطوك ال permis ديالهم ديال هذيك ال EU-Führerschein، ودوز هذاك الكود ديال 95، فهمتي؟ الكود ديالهم هما يديروا لك هادشي كامل. هادي على ال permis ديالنا. نتمنى تدعموا هذا الفيديو حيت مهم بزاف، وخلينا من هذوك الشيء كاع اللي كيهضروا هكا، هادشي اللي كاين، ما كاينش شي حاجة اخرى. اللي ما فهمش شي حاجة يكتب لها في ال commentaire، راه ال commentaire اللي مهم راه كنقراهم وكنجاوبوا، فهمتي؟ خلي لي التكوين انت اللي بغيتي دير وبغيتي تصوفي حياتك وتجي، فهمتي؟ نقلب لك عليه ونصاوب لك عليه معلومات ونقاد لك ونعطيك وهكا، بغيتو حتى السيتات نصاوب لك ليهم باش تدفع انت راسك كاع ما تحتاج لينا حنايا. هادشي كنقولها لكم، الناس اللي محتاجيننا مرحبا، ثمن رمزي ونمشي معاك بعين ندير لك حتى شهادة السكنة. انا راه دايرها في الدار عندي دابا شحال، خليني بلا ما كان باش نهضر هادشي باش ما نجبد صداع ياك. ندير لك اخويا نشوفوا لك شهادة السكنة باش تجي حيت داكشي اللي صعيب. وتحياتي لاي واحد، خلينا غير شي دعوه الخير، دعوه الخير انا والدراري اللي معايا. والله الا شوف تعذبت باش كتبت لكم هادشي كامل ومشيت ودرتو، ولكن الحمد لله. نتمنى الناس زوينة. السلام عليكم.